تديله معلومه وتديله مهاره يعملها ويمس وجدانه. يعني ايه المعلومه دي معروفه، لكن مهاره ويمس وجدانه دول مش عارفه. مهاره ان هي تيجي تقول له تعالى احنا هنتعلم ازاي نرفض. احنا معلمين ولادنا الاستكانه. لو حد طلب منك حاجه او هترفض قول حاضر، وخاصه الكبير. اوكي. ومع الاسف الاستغلال الجنسي والتحرشات والانتهاكات دايما بيجي من اكبر لاصغر، الاقوى فالاضعف. فاحنا اولادنا ما بيتكلموش، ما بيقدروش يعبروا ده. ودايما الام تديله مثلا ايه، تعالى نعمل تدريب. لو لقيت نفسك واحد في الشارع هتعمل، لو حد قال لك مثلا وقف منك جنبك ولمس جسمك، هتسكت ولا هتصرخ؟ لا هصرخ. طب هتقول ايه بصوت عالي؟ لا. فيبتدي يعمل نشاط، لا بصوت عالي. فيبتدي يطلع الكبت اللي جواه. اطفالنا صوتهم بيبقى واطي ما بيعرفوش. طيب لو انت لقيت نفسك ماشي في شارع والدنيا ضلمه وحسيت بخطوات وراك، هتوقف ولا هتدافع ولا مش عارفه ايه؟ تعمل ايه؟ اهرب. طب تعالى نجري مع بعض كده نشوف مين اللي هيسبق هنا. ونعلمه ان قوه الطفل مش في عضلاته، لان الاقوى قوه الطفل في رجليه وقوه الطفل في صراخه. فلما هم حد، تخيلي حضرتك ماشيه كده وطفل صرخ او استغاث، هتعملي ايه؟ كله هيجري عليه. هو المنتهك هيجري. صحيح. كمان حاجه تانية اللي احنا لازم نعلمها لاولادنا ودي مهمه جدا جدا. احنا دايما يا جماعه نوعي اولادنا من الغريب ونسيب القريب. ودي الخطوره، ودي مشكله كبيره جدا. احنا لما كنا بنقعد مع الاطفال ونيجي نقول هل في انتهاك للاب، هل حد ممكن اخ يرفضوا اي قريب ويقولوا كله غريب. دي مهاره انت بتعلميها، بتديله مواصفات المنتهك قريب او غريب. صحيح. ولازم يبقى في حدود في المسافات، احترام المسافات. الحاجه الثانيه ودي مهمه جدا بقولها لكل ام او كل اب، اياكم اجبار الطفل على القبلات او على الاحضان او على السلامات او على البيات في بيت واحد مع حد جاي يزورنا. الطفل بيبقى عنده استشعار بالراحه او بالقلق. فلو انا ابني جه قال لي انا مش بستريح علشان انام جنب فرشه فلانه، ما ينامش. والمفترض ان محدش ينام جنب حد. صحيح. يعني لو جه بنتي قالت لي انا ما بسلمش على عمه علشان يا ماما بيضايقني من غير ما تعبر، ما اجبرهاش. هحترم ديت يا جماعه. زي الامهات اللي بتطلع المواصلات وتجبر ولادها انها تقعد على حجر حد. والطفل بيبقى طول الوقت ملمق ومتضايق. والام يعني